السلام عليكم. احنا دلوقتي عندنا الخلاط دوت جاي عطلان، فهنشوف فيه ايه المشكلة بتاعته. يعني صاحبه جايبه عايز يصلحه. فقبل كل حاجة بنحط الفيشة في السيريا وبنشغل اللمبة ادت بتاع السيريا، يعني معنى كده انه واصل له كهرباء. فهنشوف العيب ايه. هنا عندك الكاوتشة قافشة، يعني الموتور قافش، كاوتشة ما بتلفش. هنفك القاعدة بتاعته. ده من الريكس القديم، بيبقى ليه قاعدة وبعدين دي غطا قاعدة وبعدين ادي القاعدة اهي. 4 مسامير بتتفك على السريع كده. فكنا ال4 مسامير. عايزين نفك الكاوتشة بقى. شوف طريقة فك الكاوتشة عشان قفشة. شوف بنعمل ايه. تحط المفك على الكاوتشة بس ما تلمس أرضية البودي بتاع الخلاط عشان ما تخرموش ولا تبوظه. خبطتين 3 كده، وبعدين هنمسك المروحة بتاعت الموتور من تحت ونفك الكاوتشة. هتلف معانا اهي. بس احنا بنعمل بالمفك ونخبطه خبطة كده عشان ايه، زي صدمة كده، تديله زقة تهويه شوية. شوف المية والعصير مصدي. احنا اهم حاجة عندنا الملفات. لقينا الملفات سليمة نبتدي نشتغل في الموتور. الملفات اهي والمبينة. النحاس بتاعها لونه قريب من الاحمر، يعني كده مظبوط. هنفك السلك بتاع اللي بيوصل كهرباء للموتور عشان ايه، نخلي الموتور حر في ايدينا. هنا الكريبسة طلعت اهي، بقى الموتور حر معانا. نبتدي نشتغل فيه بقى. هنديله شوية زيت باكم، أي حاجة. لو عندك نقطتين بنزين نقطتين جاز اعمل بيهم، وسيبه قيمة ربع ساعة كده على ما ايه، السائل يتغلغل جوه العمود والجلبة عشان يفك الصدى والسائل اللي هو بتاع العصير. ده لما بيقدم مع الشغل والموتور بيسخن بيبقى العصير ده عامل زي الأسمنت، بيخلي العمود يقفش مع الجلد. طبعا بعد ربع ساعة نبتدي ايه، نهز العمود شوية كده. بس خد بالك لو في خشبة أحسن. احنا عارفين احنا بندوق ازاي عشان السن بتاع العمود ما يبص. طبعا هنا في تيلة بنفكها. دي تيلة اهي، دي بتشيل العمود، ما تخليش العمود يسقط لتحت. بيبقى تحتها ورد عشان ايه، تقلل الاحتكاك بين التيلة والجلبة اللي تحت. اه. انا ممكن اسرع الفيديو بس عشان يبقى كل حاجة قدامكم بالتفصيل ومرتاحة. بنفك طبعا المسامير دول اسمهم ودنين، الموتور بيحمل عليهم في القاعدة اللي هي البودي بتاع الخلاط اللي هو البلاستيك. هنبتدي بقى هنا هنفك السلك عن البيت بتاع الشربون عشان نعرف نشتغل براحتنا اهو.
هنا الشربون ليه باب كده بيتفتح منه الناحية التانية اهو. شوف باب بيقفل على السوسة. السوسة طلعت وهنفتح الناحية التانية. كل موتور ليه 2 شربون اهو. وصول بقى نقلب كده السوسة تقع لوحدها والشربون يسقط لوحده. شوف هنا العصير ماسك الشربون وملزقه جوه البيت بتاعه، يعني وصول اخبط كده الشربون يقع. فمفيش حل ان احنا نفتح الموتور. بنفك المروحه بتاعت الموتور من ورا. طبعا شوف العصير هنا ماسك الوشين بتوع الموتور. بنحاول بعمليه دق كده. هنيجي بقى نصنفر العمود المصدي دوت. بعد ما عملناه بالزيت هنبتدي نصنفره عشان نشيل الصدى من عليه، عشان لما نيجي نفك الوش يطلع معانا مرتاح اهو. نقطتين زيت كده يلين. شوف بقى دق كده خفيف شمال ويمين ومن تحت لفوق عشان نضمن ان العمود بقى حر عن الجلبة. ليه؟ هو الاول كان لازق في الجلبة، فممكن نضغط عليه يروح طالع بالجلبة يبوظ الدنيا اهو. طالع نازل كده نلين فيه لغاية ما الصدى يروح اللي هو مكان المية بالعصير. بيدي سمك زيادة عن العمود، فبيبقى صعب ان احنا نطلعه من الجلبة اهو. طلع اهو. نبتدي بقى ننضف العمود. شوف هنا العمود نضف. هنيجي بقى هنا على الكولكتور ده، اسمه كولكتور. نبتدي بقى نصنفره اهو كده. نضف وننضف العمود من تحت كمان. نقطتين زيت على الجلب. شوف هنا بقى بيت الشربون بنبتدي ننضفه واهو نحط الشربون. شوف هنحط الشربون اهو. بعد ما ننضف الشربون طبعا نضفناه، شوف لازم يسقط اهو. هنعيد تاني اهو عشان تشوفها كويس. الشربون اهو قدامنا اهو. شوف السوسه لما تزقه مكان المفك ده بتبقى السوسه، تزقه كده خفيف يروح الصاعد عشان يلمس مع ايه الكولكتور اللي احنا صنفرناه ده. وهنعمل البيت التاني بتاع الشربون بالطريقه دي اهو. طبعا الشربون ده نضفناه برضه من العصير لو حتى تغسله بميه. شوف بقى هنا هنفلك الكولكتور عشان طبعا لو رايش او اي حاجه فيه بنفلجه، نبعد كل ريشه عن التانيه اهو. عندك قطر، عندك موس، عندك اي حاجه رفيعه تفلك بيها. وبنحط الورقه دي عشان ايه بوز السكينه ما يخبطش فين في السلك بتاع الموجينه. بنزيد برضو الجلب اهو. ولو حطيتهم في ميه وغسلتهم قيمة ربع ساعة كده يضيع اللزق بتاع العصير اهو. بيبقى من تحت لفوق، بيبقى توصيل الكهرباء من فوق. في مواتير بتبقى تحت معكوسة. هنرجع بقى اللي احنا فكيناه، هنحط الوشين بالطريقة دي اهو. نديله دقة كده نوزنه عشان يبيت اهو. في مجرى بيعشق فيها عشان يقفشه وما يخليش الوشين دول يتحركوا. وبعد كده بنروح رابطين المسمارين اهو، بيربطوا الوشين مع بعض بالطريقة دي
جامد اهو، بنأكد عليه جامد عشان ممكن مع الشغل تبص تلاقيهم هووا. بقى سهل معانا اهو. نحط المروحة زي ما فكينا زي ما هنحط بقى الورد. ادي وردة فبر تحط تحت، وبعد كده وردة صاج. الفبر عشان من كتر الاحتكاك ما تعملش حرارة. ونحط التيلة بقى دي اللي بتخلي العمود ايه ماسك، ما تخلوش يسقط لتحت. ليها مجرى اهي، مجرى اهي قدامنا اهي، مش عارف باينه ولا لا. بتعشقها فيها، بتخش ايه كبس، تزقها بالبنسه كده اهو، ركبتها. نبتدي نحط الشربون بقى. برضه الشربون ليه عدله، بيبقى ناحيه عريضه وناحيه ضيقه. وادي السوسته، وهنسقط السوسته، نزق السوسته ونروح قافلين الباب عليها. ده باب بيقفل عشان السوسته ما تطلعش اهو بالطريقه دي. وهتقفل بصباعك عليها اهو، حته ريشه كده صاج، تروح قافله اهو بالطريقه دي. الشربون التاني نفس الحكايه. برضه تزق، تقفل الباب اهو. شوف الباب اهو، هتقفل عليه بالراحه عشان ما يقطمش معاك. حط بقى السلك، كل سلك ليه بيت بيبات فيه اهو. ترملة اسمها ترملة، فانتوا اعذرونا لو بنكلمكم يعني بالبلدي. نبتدي بقى نجرب سيريا الاول. انا حاطط الكاوتش عشان تشوفوا الموتور وهو بيلف، ممكن ما تشوفوش وهو بيلف.